عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ صحيحتكم لاباس؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا في احسن الاحوال. شوفوا معايا هاد الزربيه راها زوينة بزاف بزاف. ها نتوما الالوان اللي فيها راه تيمشيو مع جميع الالوان ديال الطلامط. زوينة، مادام تنقول زوينة زوينة. هادو دوك الزرابي ديال ايران اللي كيكونوا خفافين وزوينين وفي نفس الوقت مهبرين وصبني ورديو، ما عمرهم ما كيهبطوا ما والو. شوفوا كتكون دوك الزرابي زوينين بحال ديال الصلايه، qualité، شي حاجة مزيانه، شي حاجة qualité. هاد الزربيه هادي فيها 2 متر عرض على 3 متر طول، الثمن ديالها 24000 ريال. راها زوينة، كتمشي مع جميع الالوان ديال الطلامط. كي قلنا الثمن ديالها قلنا 24000 ريال. نمره التليفون 06 54 05 34 30. ارسال دائما جميع المدن. مرحبا بالجميع والله ييسر الجميع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه جات فيها الزواقه الوسط، هانتوما كنبينها لكم بحال هكا. شوفوا الزواقه جات فيها هاد الزواقه بحال هكا الوسط، جات فيها الزواقه الاخرين هنا في القنات. هاد الزواقه جاو بحال هكا في القنات، اللوينات فيها زوينين بهجين، يمشيو مع جميع الالوان ديال الطلامط. هادو يمشيو مع ال bleu marine، اخضر ملكي، الازرق ملكي، عفوا الازرق ملكي، تمشي مع جميع الالوان. هانتوما العبار ديالها فيها 3 متر و20 على 32، الثمن ديالها 900 درهم، 18000 ريال. ارسال دائما جميع المدن. نمرة التليفون ديالتي ها هي، ها هي نمرة التليفون ديالي 06 54 05 34 30. الارسال دائما جميع المدن. مرحبا بالجميع والله ييسر الجميع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ صحيحتكم لاباس؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا في احسن الاحوال. شوفوا معايا هاد الزربيه زوينة بزاف ونقيه، باقا كتشعل، واخا قديمة déjà مستعملة ولكن راها نقية وزوينه. هانتوما انا كنزومي لكم فيها، ما باهته ما كاشفة. شوفوا القنات ديالها كيفاش دايرين، شوفوا الجناب القنات هانتوما معمرها ما تصبنات. انا غنوريكم الظهر ديالها داخل البرة ديالها، هانتوما نقية عمرها ما تصبنات، زوينة بزاف، ما كاشفة ما باهته، نقية نقية كتشعل من دوك المهبرات، دوك اللي مهبرات وغلاضات وزوينين. شوفوا ما كاشفة ما باهته، déjà هذه مستعملة ولكن باقا نقية، باقا جديدة، باقا كتشعل. العبار ديالها فيها مترو و80 على 3 متر ونص. اللي بغى هاد العبار هذا، اللي عنده هاد العبار هذا يتصل مع في هاد النمرة هادي 06 54 05 34 30، مدينة الدار البيضاء. مرحبا بالجميع، ارسال دائما جميع المدن والله ييسر الجميع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللي بغى شي حاجة يزيد يدخل عندي، راه كاينين عندي ما شاء الله الكوتر، الموديل اللي بغيتو عندي جديد، عندي القديم، اللي بغيتو كاين. مرحبا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ثاني هاد الزواقه عاوتاني اخرى، شي حاجة حتى هي زوينة و qualité. شوفوا الالوان اللي فيها، وفيها جوج وردات بحال هاد الوسطانيين هذا، وتنكون مهبره مهبره وضد الحساسية و qualité زوينة من دوك الرطبات، من دوك الزوينين. هانتوما شوفوا كنبين لكم شي حاجة راها qualité 100%، زوينة ضد الحساسيه، ما كتلصق فيها الغبرة، يعني تشطيبه خفيفة ترجع تشعل. هانتوما شوفوا الالوان اللي فيها، شي حاجة كنقول qualité زوينة. شوفوا الالوان كيف دايرين فيها، مخيرة مخيرة، ما فيها لا غبرة لا زعما ما كتشد لا غبرة، يعني ضد الحساسية، ماشي من دوك اللي كتلصق فيهم الغبرة ولا التشطيبه، ضد الحساسية كنقول رطبه رطبه، شي حاجة زوينة، شي حاجة qualité مخيرة. هذه راها جديدة ماشي مستعملة، يعني شي حاجة جديدة، شي حاجة qualité، كنقول جديدة جديدة. هانتوما جديد اللي كنقول جديد واللي قديم كنقول قديم، هادو جداد ماشي قدامين. شوفوا ال qualité ديالها كيفاش دايرة، هانتوما شوفوا الهديبات كنوريكم، هانتوما الهدب ديالها، ها هي التيكيته ديالها تركيا، قلنا فيها متر و60 على 4 متر ونص، الثمن ديالها 34000 ريال. النمرة التليفون ديالتي 06 54 05 34 30. ارسال دائما جميع المدن، ومرحبا بالجميع والله ييسر الجميع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ صحيحتكم لاباس؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا في احسن الاحوال. شوفوا معايا هاد الزربيه، شي حاجة qualité، شي حاجة première، شي حاجة زوينة. هانتوما شوفوا الزواقه كيفاش جات، جديدة جديدة ما عمرها ما تفرشات. يعني مادام كنقول جديدة جديدة ماشي من دوك المستعملات. انا اللي عندي جديد وعندي المستعمل، وهذه راها جديدة. هانتوما من هنا كتعطيكم لون، ولكن ملي كدوري كتعطيك لون اخر. هانتوما شوفوا digital، شي حاجة زوينة، كنقول شي حاجة qualité. شوفوا فيها 1.80 متر هاد الزربيه على 4.80 متر، يعني 5 متر قل 20، فهمتي؟ الثمن ديال هاد الزربيه راها solde بزاف و qualité، والثمن ديالها مناسب 38,000 ريال. الثمن ديالها 38,000 ريال. شي حاجة qualité، شي حاجة première، شي حاجة اخر ما كاين. اللي بغاها يتصل على النمرة 06 54 05 34 30. الارسال دائما لجميع المدن. مرحبا بالجميع، والله ييسر الجميع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.